السلام عليكم. الأفراح عم تعم كل سوريا، شمال جنوب شرق غرب، بمناسبة اقتراب الذكرى الأولى لتحرير سوريا من نظام الأسد البائد المجرم المخلوع هو وأبوه المقبور. بحق لنا إحنا السوريين نفرح، بحق لنا إنه إحنا السوريين ننبسط، وبحق لنا نفرح مشان ما تتكرر هذه المآسي على الشعب السوري. الشعب السوري بكفيه ألم، بكفيه قتل، بكفيه تهجير، بكفيه اعتقالات، بكفيه إعاقات، بكفيه كل المآسي اللي ممكن تصير على الإنسان مرت عليه. ولكن اليوم الحمد لله رب العالمين كل شيء انتهى، وعم يسعى لبناء مجتمعه، لبناء بيوته، لبناء الإنسان في سوريا إن شاء الله. كل شيء قادم. أول سنة الحمد لله رب العالمين انتهت، مضت، والحمد لله رب العالمين كان فيها كثير كثير إيجابيات، فيها بعض المنغصات، فيها بعض السلبيات، فيها بعض الأخطاء، ولكن إن شاء الله الكل راح نعمل مع بعض مشان نتلافى هاي الأخطاء وما تتكرر. اللي تم إنجازه خلال السنة عظيم جدا وكبير جدا. سوريا رجعت للمجتمع الدولي، سوريا رجعت لأهلها، سوريا لكل السوريين. بدنا كمان شوية صبر إن شاء الله. الأمور الداخلية عم تزبط، الكهرباء، المي، الهاتف، الإنترنت، كله إن شاء الله عم يزبط، بده وقت، ولكن الحمد لله رب العالمين البشاير كثيرة والبشاير موجودة إن شاء الله. راح يتحقق كل شيء، ومبروك لكل السوريين بإذن الله. سوريا إلى الأجمل والأفضل والأروع والأمثل إن شاء الله. السلام عليكم.